شرف اخي، شرف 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 يا استاذي. لك هلا. السلام عليكم. اهلا وعليكم، الحمد لله على السلامة يا عقيد، والله نورت الحارة. هلا عمي فارس. والله اهلا. بما انه وصلنا على باب الحارة، انت هون انتهت مهمتك، شكرا لك. يا اهلا. نورت الحارة اخي، يلا فارس افتح لنا الباب لشيخ الشباب. لك هلا بتشوف ليش مسكره.